بنة اليوم حاجة ساهله وبنينه ومشخشخه وما تكلفش. donc اليوم باش نشوفوا مع بعضنا كعبات كريب ساهلين وبنين بنين على الاخر، وزاده من غير لا حليب لا زبدة ولا زيت. المقادير: خديت كاس وربع حليب، عليهم كاس فرينه، رشه ملح، باش نخلطهم بالباهي ومن بعد نصفيهم ونخليهم يرتاحوا لمدة 15 دقيقه. astuce صغيرة باش تعرفوا القوام الباهي للكريب: لازم كي تعملوا خط على ال spatule ما يرجعش. donc من بعد ما ارتاحت 15 دقيقة باش نطيب كعبه الكريب نتاعي. لازم المقله ما تكونش سخونة برشا وما تكونش تلصق، sinon تدهنوها بشوية زيت. باش نطيبهم من الجهتين، وماذا بينا ما نخلوهمش يحمروا برشا، على خاطر من بعد باش نحشوهم ونعاودوا زاد نحمروهم شوي. وبالطبيعه كل كعبه نطيبوها لازم نغطوها باش ما تيبسش، باش تبقى الكعبة طريه. بالنسبة للحشوه حطيت هريسه، جبن، thon، وزاد زدتها جبن râpé، ومن بعد باش نسكرها ونعاود نحطها على الغاز. وبالطبيعه الغاز لازم يكون متوسط. لهنا حبيت نزيدهم شوية جبن من الفوق. لازم تغطوا المقله باش الجبن فيسع يذوب. وهذوما كعب الكريب من بعد ما حضروا، رشيت عليهم شوية معدنوس. ان شاء الله وصفه اليوم عجبتكم، صحة وبشفاء اللي باش يجربها. توا ما بقى كان باش نقولوا اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.